خويا لازم سامحني ها. شوف انا يا خو ما نسكنش هنا، وشحال من واحد قصدتو لاباس به ما عطاولي والو. يا خو راني مبحر، ما عنديش même pas باش نعاود نحكم الطريق ندخل لدارنا، نسكن بعيد. كش ما عندك صرف صغير يا خو، والا كون نشري حاجة ناكلها، الله يرحم والديك يا خو. خويا ماشي مشكل، ما مانيش زوالي، بصح نقسم واش يكتب ربي. واش عندك خويا؟ يعني قيس قيس، والله ما على بالي يا خويا. يا خويا، ما نخليش خويا هكا. يا خويا صرف صغير، الله يرحم والديك. انا عندي شحال 27، ناكل 15. الله يحفظك، تما مديت لك ترم واش قرديت انت؟ لا normal، كاش ما. يرحم والديك، كش بلاصة زعما نقعد نقدر نبات فيها اليوم؟ اخويا ما انا نبات برا. نبات برا انت؟ ما انا نبات برا، كون ما تجي نبات برا والله العظيم لا في. صح يا خوك، تبان ندخل دراهم هكذا بالميزان كذا. ما كاين والو خويا، ربي اللي عالم. شحال راك دخلت في نهار كاع؟ سامحني انت دوك التعاون فيا، انا ما نسقسيك في هذه الاسئله. شحال راك دخلت انت في نهار؟ سوا des fois حسب في النهار. à peu près يعني. كيما اليوم ما كانش تشوف 30. ثم اليوم نهار كامل شحال 3.